تنبلش بال packaging. packaging حلو كثير، علب كرتون، الحماوه جواتهم. عبالنا شقفة لحمه لذيذة ما بدها شيء، order online بيوصل عندكم. علبة فيها الومنيوم، شقفة لحمه طرية ومنا مستوية كثير مع ميتها، super juicy، ولا وحده منهم تعلق، بس ال texture حلو كثير. البطاطيات مستويين مزبوط، وكل وحده في عندها الصوص يلي بدكم اياها. Experience لحمه steak and fries، shredded short ribs، شقف لحمه مخزقين، شوية purée، sauce sweet. Wow، beautiful barbecue experience. نديم دق لي وقال لي اعمل concept جديد يلي هو cloud kitchen، هو مطبخ بيعمل بس دليفري وعندي لحمه غير شكل، فيني ذوقك اياها؟ وهي هي عم ندوقها. روعه، very juicy، الصوصات بياخذوا العقل، صوصات عظيمين، quality روعه،